ظابطة؟ لأنه بدي أعمل فيديو حافر مانو أحسن مني. ايه حافر، لكن حافر قعد نزل لي فيديو كم ثانية وراح جاب له آلاف الدولارات. أنا أمه بكرة بجيب لي كمان كم ألف دولار. طولي بالك. هلا بقعد بضحك على الشعب كم كلمة بوجع لهم قلبهم، وآخر شيء مصاري كتير. شعب سوريا العظيم، شعب سوريا العظيم اللي أنا كتير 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 بحبه بشكل ما طبيعي. شعب سوريا اللي عانى كتير وقضى كتير وانظلم كتير كتير كتير. بحب أنا لكم إني أنا معكم قلبا وقالبا. أنا كتير مضطهدة ومظلومة وكتير عانيت، وأنا معكم، أنا معكم بكل شيء، أنا معكم، ما عملت ولا جريمة وما ارتكبت أبدا أبدا شيء، وما عملت شيء أبدا، وما سرقت، وما صار عندي شركات ومصاري، ومصاري كتير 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 بالبنك وبرا سوريا. بتمنى انكم تصدقوني. منيح هيك الكذبة واضحة يعني، ولا لسه ببكي شوي؟ بين اني مريضة وببكي. بدي يكون احسن من حافر ابني. وعندي اسرار هيك بدي اقول لكم اياها لبعدين. انا كنت كتير مجبورة على كتير قصص، يعني تابعوني، رح اعمل لكم سلسلة هيك مثل ابني حافر. تابعوني وشوفوا، خليكم معي، تابعوا، كونوا متابعين كتير كتير، ايه مشان السلسلة، وتعرفوا انه انا شو حيصير لبعدين، شو صار من قبل، انا وابو البيش، ابو رقبة وابو نص لسان، شيطانة بهيئة انسان. المهم تابعوني، اعملوا لي follow، explore او subscribe و like و share وهالقصص هيدول. تمام هسا ايه ماشي. شعب سوريا العظيم، بحبكم كتير، انطروني فيديو جديد، كونوا كتار.